أول ما فتنا على سراقب أنا حسيت بشعور أول مرة بعيشه. هذا الشعور في راحة نفسية لا توصف. يعني أنا كان راسي معبى موت وقصف ودم و يعني حتى هيك مهجرين جديد، وهيدي الفوضى اللي براسه الواحد انه هلا نحن جايين لهون بدنا نرجع نبلش من الصفر، يا ترى شو وضع المنطقة. اول ما وصلت على سراقب دخلت على السوق سراقب، راح هيدي الفوضى اللي براسي. حسيت انه انا اذا بعيش هون 100 سنة خلص حيكون اموري كتير منيحة. ما بعرف ليش، لكن يمكن وجوه الناس هي اللي دخلت لقلبي فورا. كان في طبعا اجا الشخص اللي عم نستناه بليغ. قبل ما يجي فتت اشتريت قداحة. فالمحل قال لي شكلك غريب، من وين؟ قلت له، قال لي من الشام مهجرين. قلت له ايه. قال لي ما بدي مصاري منك. فانا هون يعني خجلت كتير. قلت له لا انا معي مصاري. قال لي مو قصة معك ولا ما معك، انت ضيف وانت مهجر هون بلدك، عيب علينا ناخد منك. قلت له انا ما بعرفك. قال لي انا بعرفك. هو ما بيعرفني يعني، بس انه هيك هذا. وبعدين جاب كيس حط فيه اغراض، هو محل ماركت يعني، حط فيه اغراض وبسكوت وهيك وقال لي هدول لك. فانه ما بدي، انا خجلت كتير. فبعدين اخذهم حطهم، قال لي اطلع لبرا هدول لك وخدهم يعني، ولا بده يصير مشكلة يعني. اخذتهم ومشيت. طبعا اجا بليغ، كل التحية له يعني، بعده هلا موجود بشمال سوريا يعني، مهجر. اخذني على كان معه ميتور، ركبني انا وصديقي. طبعا اخذنا كأني بعرفه من زمان، او كأني بعرفه معرفة حقيقية، وانا بعرفه بس على النت. كان استقباله كتير حار. لما وصلنا على المكتب لقينا مجموعة اصدقاء من اللي بعرفهم انا عم ينتظروني هنيك بمكتب لا راديو كنت اشتغل معهم يعني. كان استقبالهم رهيب يعني. أنا نسيت الألم كله أكتر بعد يعني. استقبال لا يوصف، جمال حقيقي يعني، في ابتسامة حقيقية من القلب. في كان كتير رائع. طبعا هون عزمونا على الغدا مرتين عزمونا على الفطور تاني يوم مرتين، عزمونا على العشاء مرتين ثلاثة. صاروا يتنافسوا ويتخانقوا انه انا بدي اعزمهم عندي. ردت تاني يقول لا انا بعرفه قبلك. طبعا بعد خلصنا رحنا نمنا عند احد الاصدقاء يلي مثل ما بيقولوا رست القرعة عليه، عملوا قرعة انه وين بتنام انت. طبعا بيتهم جميل جدا، كبير، عبارة عن قصر يعني. ما بعتقد انا هي البيوت شفت منها. هي بسيطة لكن فيها دفى، فيها شي كتير حلو يعني. ما شفت بيوت بصراحة أنا هيك فيها هذا الكم من الدفى، من هيك جميلة جدا يعني. ما بتنوصف بالكلام بصراحة. نمت تاني يوم الصبح بفيقني بكير كتير، بيقول لي قوم. فأنا طلعت استغربت انه ليش عم تفيقني. فقال لي قوم، نحنا يعني هيك بدي ورجيك الدنيا الصبح عنا كيف تكون. طلعنا على سطح البيت، وبيت هو طابقين يعني بس. فطلعنا على سطح البيت، كان الشمس بدايتها عم تطلع في هذا الندى اللي بيكون موجود بالجو. هيك رطوبة كتير حلوة، وكانت الشمس عم تطلع، وهيك ريحة الندى هذا الحلو ممزوجة مع ريحة الطبيعة والشجر والورد. بعده هيك بلش صوت السوق الشعبي ينسمع على البيت لعندهم هيك من بعيد. بحس حاله الواحد بالجنة عن جد. نزلنا لتحت ولا بشوف ريحة الخبز قوية كتير. أمه لصديقنا أحمد مشغلة التنور وعم تخبز عجنة وعم تخبز، لابسة الزي السراقبي كتير كتير حلو، زي أهل سراقب اللي هو توب وهيك عليه مطرزين عليه هيك، ما بعرف شو بسموها. المهم كتير كتير جميل يعني، من أرقى شي شفته أو أرقى اللباس اللي شفته بحياتي. كمان كان هيك استقبالها وابتسامتها كتير لطيفة. هي كبيرة بالعمر. هو عطتنا خبز سخن مع زيت زيتون من إدلب، مع بندورة عاملينها بالفرن مع بصل بهذا التنور نفسه. كان أطيب أكل باكله بحياتي. طبعا بعدين رجعنا رحنا على السوق الشعبي بسراقب، فتلنا جبنا أغراض. كل الناس اللي بالسوق بتحس وجوههم هيك يعني عم يبتسموا، بيحاولوا يساعدوك. اول ما حدا بيشوفك غريب بيقول لك شو خاي لازمك مساعده. هذا يعني الشيء انا شفته بسراقب.
بعدين السهرات، يعني أنا بصراحة إذا بدي كمل وأحكي عن هالكم يوم، أنا فعليا قعدت بسراقب تقريبا 7 أيام 8 أيام هيك بس فقط. بعدين رجعت. رغم إني سافرت وطلعت من سوريا وفتلت كتير مثل ما بيقولوا، ما لقيت أجمل من هاي المدينة، وما لقيت حب ممكن لاقيه بمدينة تانية، إنه الناس بيحبوا بعضهم بهاي الطريقة أو بيحبوا الضيف بهاي الطريقة. مستحيل. سهرنا سهرات على العود واجتمعنا وغنولنا ولهلأ يعني ما لقيت بلد في هذا الدفى وهذا الحب وهي الوجوه اللي كنت شوفها بسراقب. أهل سراقب تهجروا مع الأسف، ووقت تهجروا أنا كنت طالع جديد من سوريا، ما قدرت أقدم لهم شي. كنت عم شوفهم هن عم ينقصفوا، ما قادر أعمل أي شي نهائيا. طبعا هن ما طلبوا ولا بيطلبوا، هن عندهم عزة نفس أنا ما شفتها عند حدا. ما طلبوا شي مني، ولا بعتقد انه كانوا يطلبوا من حدا. لكن كتير بزعل انه انا ما قدرت ساعدهم بالوقت يلي كان لازم اني ساعدهم فيه. ما كنت قادر احكي لهم اي شي ولا اعمل اي شي غير اني عم شوف شو عم بيصير معهم وساكت. هذا الألم اللي بعده لهلأ جواتي. يعني وجه لهم تحية كلهم، لكل حدا بعرفه وما بعرفه من أهل سراقب. بتمنى انه ترجع هي المدينة الحلوة، يرجعوا اهلها الحلوين، ترجع. هي دمرها هذا النظام المجرم بصواريخه وقذائفه ورجع سرقها بعدين. بس انا متأكد انه بس رجعوا عليها بمحبتهم لبعض ومحبتهم للناس رح ترجع تتعمر وترجع احلى من قبل. واكيد يعني دم الناس اللي راحوا فيها ما حيروح هدر يعني.